إذا اتخذ الفيء دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وتعلم لغير الدين تار رجل إمراته وقومه وآدنا صديقه وقصاباه وظهرت الأصوات في المساجد وصاد القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم يرذلهم وكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولا أنا آخر هذه الأمة أولا فارتقبوا عند ذلك ريحا حمرا وزلزلة وقصفا ومسخا وآيات تتابع كنظام